كاينه شي نوع ديال البشر صافي السم والغل والكره والبغض صافي وصل ليهم الدرجة ديال الماستر، الدرجة ديال الدكتوراه، ما بقاوش كيفرقوا لا بين هذه ولا بين بوكش تربح. البنت مسكينه فرحت والديها وفرحت المغاربه، ونتمناو من الله العلي السميع الجليل وليداتنا يخرجوا بحالها تبارك الله ما شاء الله. كتقرا وجات اول وحده في الجهة ديالهم، كيتنمروا لها على الشكل ديالها. وكيتكم نتوما اللي ما عندكم ما يدار حاضرين على السوشيال ميديا. هذيك تبارك الله راه عقلها راه intelligent، راه فيه دولة. دابا هي مركزه على قرايتها، ما مركزاش على الهتوف الخاويه. راه اغلبية ديال الوليدات اللي كيكونوا كيقراو، خصوصا البنات اللي ما كتنتفحش بين، كتشوف في المراية مرة في الشهرين، ما كتقلب على شيكي لا على بيكي، مركزه على قرايتها ومركزه على المستقبل ديالها. ان شاء الله ملي تخرج وتبدا تخدم وتبدا تخلص تعيش احسن منك، احسن مني انايا. هي ما مركزاش على الهتوف الخاويه. بنت ما قلتوهاش كتنمروا لها على شكلها، واش هي بقات في الشكل وراه بقات في العقل؟ بنادم شنو عندك فيه؟ هذيك تبارك الله، هذيك ان شاء الله باذن الرحمن انت اللي كتنمر عليها ولا انت اللي كتنمر عليها، تبقاو تركعوا عليها تحت رجليها. دخلوا سوق جواكم، دخلوا سوق ريوسكم. ما كتقيلوا حتى واحد، ما كتقيلوا وليد عاد زايد ملائكه، ما كتقيلوا بنادم داير، ما كتقيلوني انا تنمروا. مالكم هي حالتكم، مالكم؟ واش خرج لكم بنادم عقله؟ واش هادي علامة الساعة؟ زعما راه لا اله الا محمد رسول الله. راه بنادم في هذا الوقت خصو يكون شخصيته قويه. بنت مسكينه ناجحة عادية دايرة بوكشده تربح ديالها في رويسها، جالسة كتنمر عليها. مالكم زعما؟ لا اله الا محمد رسول الله. جمعي من وداك شي حرحري l'explore.